السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله غتكون فيه هاد لاماشين لافي اللي كتشوفوا معايا دابا. لاماشين لافي ديال 11 كيلو ديال لا مارك ويربول. بالنسبه لواحد الاخت سولاتني واش يمكن ليا نخدم السيشاج وكيفاش يمكن ليا نخدم السيشاج في 11 كيلو ديال ويربول. بالنسبه اختي لهاد السيري هادي ما فيهاش السيشاج، هي فيها فقط التعصار. كما كتعرفوا الويربول فيها سيزيام سونس، راه فيهم في الثلالج وفي الماكينه التصبين وحتى في لافيسيل فيهم هاد البروغرام ديال سيزيام سونس. بالنسبه لهذه فهي ديال لينوكس، الشكل ديالها والديزاين ديالها زوين، جاي الباب ديالها في النواغ، يعني الباب ديالها كحله. بالنسبه للناس اللي كيبغيو يديروا لا كويزين فيها النواغ تقدر تمشي ليهم هذه معاها. وبالنسبه لي بروغرام كما كتشوفوا معايا نهضروا عليهم شي شويه وبسرعه. بالنسبه للبروغرام الاول فهو القطن اقتصادي، هذا بروغرام ديال القطن، هذا ملابس متعدده تقدري ديري حوايج مخلطين. هذا الرابع فهو البروغرام ديال السينتيتيك. البروغرام الخامس ديليكات، يعني الحوايج اللي رهيفين، هادو البروغرام ديال الصوف. هذا البروغرام ديال الالوان، الحوايج الملونين. هذا البروغرام ديال 30 درجه. هذا بالنسبه غير للتشلال والتعصار، هذا غير التعصار، وهذا الفيدونج. بالنسبه لي بروغرام غادي نخلي لكم صوره ديال الكتالوج ديالها باش تقدروا تعرفوا كل بروغرام ليش صالح وكيفاش يمكن لكم تخدموه. وبالنسبه للسيزيام سونس فهي فاش كنخدموا ان بروغرام وكنبركوا على داك لاتوش ديال السيزيام سونس كتقدر هي تحدد ليا الماء والليكيد الكافي للحوايج باش تخدم ليا الماشين لافي. وبالنسبه لهادو اللي كتشوفوا معايا بويض لداخل فهما الفراكات ديال الماكينه التصبين، هادو هما اللي تيفركوا لينا الحوايج كيتحكوا معاهم كيتفركوا. فهم كيكونوا بعض المرات كيكونوا 4 ديال الوحدات اولا 3. بالنسبه لا ريفيرونس د هاد الماشينه لافي هي هادي اللي كتشوفوا معايا الاف اس سي ام 11430. بالنسبه للناس اللي باغا تزيد تقلب عليها وتشوف لي بروغرام اون ديتاي. وكما قلنا هاد لا ماشينه لافي ما فيهاش السيشاج، ولكن لي سوراج ديالها مزيان، واصله حتى ل 1400 دور، يعني 1400 دوره في الدقيقه، يعني كتخرج الحوايج ناشفين كيحتاجوا غير شي شويه ديال الهواء اولا شي شويه ديال الشميشه وها هما يبسوا. كنتمنى باش الفيديو ديال اليوم يكون نال الاعجاب ديالكم. بالنسبه للناس اللي اول مره كتزورني في القناه كنتمنى ما تبخلوش عليا بتفعيل زر الجرس والاشتراك في القناه. وشكرا جزيلا للمتابعه ديالكم، الى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.